نبلش نتعرف على ال strong acids, strong bases, weak acids and weak bases وكيف نحسب ال pH ل solution of any of these. بالنسبة لل strong acids طبعا ما بنقدر نحفظ كل ال acids which is strong which is weak وال strong acids عددهم قليل أقل بكتير من ال weak acids فراح نحدد مجموعة من ال strong acid. You should know, everyone should know that these are strong acids. اللي هم المجموعة هاي راح تكون ال most commonly used acids، يعني اللي ممكن تمر عليه الواحد في حياته العملية. خلينا نحكي نحفظهم هذول على انه هم السترونج اسيد، ما عدا ذلك مش كتير بهمنا. اول مجموعة من السترونج اسيد اللي الهالوجين فاميلي، كلكم تعرفوا الحكي هذا من المدرسة. الهالوجين فاميلي نستثني منها الفلورين HF اللي هو ويك اسيد، والباقي كلهم سترونج اسيد. HCl هيدروكلوريك اسيد، HBr هيدروبروميك and HI هيدروأيوديك. اذا الهالوجين فاميلي except فلورين كلهم بيعملوا سترونج اسيدز. بنضيف عليهم ال HNO3، كلكم بتعرفوا ال HNO3 نيتريك اسيد. بنضيف كمان حامض ثاني كلكم بتعرفوه اللي هو ال H2SO4 سلفيوريك اسيد. ال H2SO4 اللي بيميزوا عنهم الأربعة هذول اللي فوق هم monoproton contains only one proton to donate، يعني بتأين بروتون واحد منها، لكن ال H2SO4 فيه بروتونين to ionize، معناه اللي هو بسموه diprotic. فال H2SO4 هو strong acid for the first proton only. أول ionization لما بيعطي ال H plus HSO4 minus، هذا strong complete ionization 100%. ال HSO4 minus اللي بيطلع هذا weak acid مع not complete ionization. ومنضيف عليهم كمان حامض أو اثنين، بجوز بتعرفوهم بجوز لا، كلوريك أسيد HClO4 والبير كلوريك أسيد كلوريك HClO3 وبير كلوريك أسيد ال HClO4. ال HClO4 the strongest acid ever. أقوى حامض موجود بالسترونج أسيد هو ال HClO4. السترونج اسيد اذا كان عندي مساله سترونج اسيد بتكون من ابسط المسائل، ونفس الشيء بالنسبه للسترونج بيز لانه هي كومبليت ايونايزيشن. فلما بيكون عندي ال HCl بحطه في المي بيتأين ل H بلس Cl-، نستخدم 1 arrow حتى ندل انه التفاعل هذا one way from left to right، يعني ما فيش reversible reaction، وكومبليت او 100% ionization all HCl molecules زي ما حكينا سابقا. all HClO molecules will ionize to H plus اللي هو H3O plus in solution real thing in solution plus Cl minus. فلو بلشنا مثلا هاي مرة تانية 1 arrow 100% ionization تفاعل باتجاه واحد. فلو بلشنا ب 0.1 molar HCl، HCl هاي sub I يعني الانيشيال concentration ل HCl هو 0.1 molar، يكون عندي هذا before ionization قبل ما يتأين الأسيد. إذا بطلق التفاعل بخليه يمشي بتأين الأسيد، كونه 100% ionization معناه كل ال HCl هذا راح يتأين، معناه HCl لازم يختفي، فما بضل بالمحلول شيء اسمه HCl وبيتحول ل H plus and Cl minus، راح يكون تراكيزهم متساوية، لأنه for every mole of HCl ionized راح ينتج عندي 1 mole of H plus and 1 mole of Cl minus. إذا بيكون بالمحلول هذا concentration of H plus equal concentration of Cl minus equal the initial concentration of HCl، لأنه كل ال HCl تأين 0.1 مولر تأين، معناه راح يعطيني 0.1 H plus و 0.1 Cl minus، وما راح يضل عندي ولا شيء من ال HCl، كله اختفى تحول لل H3O plus و Cl minus. وزي ما حكينا ال H plus and Cl minus are equal، كل واحد فيهم equal 0.1 مولر اللي هو ال initial concentration of HCl. إذا كان عندي مسألة to calculate the pH of a strong acid solution محلولة، أنا لما حتى أحسب ال pH بدي ال concentration of H plus عشان أخذ negative log إلها. فال concentration of H plus in a strong acid solution equal the initial concentration of that acid. فبالمسألة هاي ال HCl بيساوي 0.1 مولر، معناها تركيز ال H plus راح يساوي 0.1 مولر، معناها ال pH راح تساوي negative log ال 0.1 يعني 1، تكون ال pH for the solution equal 1. What's the pH of 2 times 10 to minus 3 molar HNO3؟ أول شيء هذا السؤال هلا من الأنفس عاد بكل الأسيد بيس equilibrium question. أول شيء لازم تسأل نفسك what is in solution، شو اللي موجود في المحلول. إذا عرفت شو اللي موجود في المحلول بتعرف تحل المسألة، لأنه
للسترونج اسيد سوليوشن في طريقه حل المساله اللي شفناها هلا وهي سهله كثير. السترونج بيس سوليوشن بشابهها. اذا كان ويك اسيد في طريق ثاني او معامله ثانيه بتعامل مع المساله، واذا كان ويك بيس كمان معامله ثانيه بتشبه تاع السترونج اسيد. وراح يجينا كمان لما بيكون في عندي سولت راح تكون له معامله ثالثه تختلف. وراح يجيني كمان اذا كان بفر. كل نوع من المحلول له طريقة لحله. إذا بعرف شو اللي بالمحلول بعرف أي طريقة لازم أتبع حتى أحل المسألة هاي. فدائما in any acid base equilibrium problem إذا سألك عن ال pH اسأل نفسك what is in solution. If you know what's in solution you know how to handle it. فهو معطيني HNO3. شو هو ال HNO3؟ It is a strong acid لأنه واحد من السبعة اللي عديناهم سابقا بالسلايد اللي قبل هاي. فكون strong acid معناه complete ionization. إذا المسألة انحلت. قبل ما نشوف الحل صار عندي concentration of H plus in solution equal the initial concentration of HNO3 equal 2 times 10 to minus 3. صارت ال pH بتساوي negative log this number اللي موجود في المسألة. as simple as that. فكونه strong acid يعني 100% ionization معناه بيتأين ل H plus 1 O 3 minus. طبعا هاي الطريقة المختصرة للحل، بس بدنا نتبع طريقة ثانية لأنه هاي الطريقة الجاية هاي اللي بدنا نشوفها هلا لازم نستخدمها بالويك أسيد والويك بيس والبفر حتى بالصوت. فخلينا نتعلمها من الآن عشان لما نيجي للمسائل هذيك نكون عارفين. اللي هي بكتب الايونايزيشن تاعي زي ما انتم شايفين سواء كان one way أو equilibrium، وبكتب جدول. الجدول هذا فيه 3 lines. السطر الأول فيه اللي هو الانيشال concentration اللي راح نبلش فيه. بالمسألة هاي بلشنا ب 2 times 10 to minus 3 molar of HNO3. initial before ionization concentration of H plus equal 0. لسه الأسيد ما تأين ما في عندي إلا H plus، لكن لازم نتذكر إنه دائما in any aqueous solution في عندي H plus from the ionization of water. مبدئيا هلا بالمرحلة هاي راح أهمل ال H plus، راح أعتبر إنه فيه 0 H plus in solution. نجي له بآخر السيشن هاي. وكونه الأسيد بعده ما تأين كمان ال NO3 minus راح يكون 0. السطر الثاني the change how much ionizes from the acid. بلشنا ب 2 times 10 to minus 3 molar من ال HNO3. كم تأين منه؟ طبعا كونه strong acid و complete ionization معناه all HNO3 present in solution will ionize، يعني نفس الكمية 2 times 10 to minus 3. فهذا راح يتأين منه نفس concentration بس بالماينس، يعني decreasing concentration إنه عم يتفاعل عم بيختفي. every mole HNO3 بيعطيني 1 mole of H plus معناه 2 10 to minus 3 mole من ال HNO3 راح تعطيني نفس النمبر of moles من ال H plus. طبعا هون بالمولاريتي مول بير لتر، ونفس الرقم لل NO3 minus. بلشنا بالinitial concentration هذا اللي أمامنا، تأين منه هالكمية هاي من ال HNO3 وأنتجت هالكمية هاي من ال H plus وال NO3 minus. هلا after the reaction after ionization الفاينل concentration راح أسميه هلا. قديش ضل بالمحلول؟ طبعا ال HNO3 كل الكمية تأينت فراح يضل منه 0. هذا صار موجود منه 2 times 10 to minus 3، وهذا صار موجود منه 2 10 to minus 3. السطر هذا بيقول لي شو التراكيز اللي موجودة في السوليوشن after the ionization of the acid. شو بدي أنا أحسب؟ ال pH. ال pH بتساوي negative log الهيدروجين ion concentration at the end of the reaction. هذا ال H plus هذا تركيزه. إذا ال pH راح تساوي نيجاتيف log ال H plus بتساوي نيجاتيف log 2 times 10 to minus 3 راح تساوي 2.7. فالسترونج أسيد سوليوشن أسهل نوع من المسائل اللي هو نحسب ال pH لسترونج أسيد سوليوشن. هلا نرجع لل H plus اللي إجا من المي. حكينا أهملناه مرحليا، لكن خلينا نشوف هل H plus اللي جاي من الايونايزيشن اوف واتر بالمحلول هذا تبع ال HNO3 هل هو كمية يعني لازم نحسبها ونعرف كم حتى نحسب الكوريكت بي اتش، ولا لازم نهملها؟ إذا كان ال H plus اللي جاي من الماء رقم صغير مهمل بالنسبة للرقم هذا اللي إجا من الأسد، نهمل ال H plus من الماء ونعتبر ال pH هي ناتجة فقط عن وجود الأسد. لكن إذا طلع ال H plus اللي جاي من الماء رقم comparable to this one ما بنقدر نهمله، لازم نحسب اللي جاي من المي ونضيفه للي جاي من الأسد وناخذ
النيجاتيف لوج للمجموع تاعهم حتى نحسب البي اتش الحقيقية. فإذا افترضنا هذا اللي موجود في المحلول 2 times 10 to minus 3 مولر اللي جاي من الأسيد، إذا افترضنا إنه هم التوتال اتش بلس، لازلنا بنفترض إنه الاتش بلس اللي جاي من المي مهمل. فإذا كان هذا التوتال اتش بلس اللي موجود، فمعناه من الكي دبليو اللي هي بعرف إنها الكي دبليو بتساوي H plus times OH minus من الايونيزيشن اوف ووتر. ال H plus راح تساوي ال OH minus، معناه صار ال OH minus اللي جاي من المي من ال KW تاع المية بقدر احسبها. ال OH minus اللي جاي من المي بتساوي ال KW على H plus. طبعا هاي H plus from water equal OH minus from water. قديش المي بتأين تعطيني H plus مقابلها بيعطيني OH minus، فهذول الاثنين متساويين اللي جاي من المي، انسى اللي جاي من الأسيد. فبصير ال OH minus بيساوي ال KW على H plus. ال KW بنعرفها طبعا فرض انه بنشتغل على 25 degrees Celsius، وال H plus راح افترض اللي جاي من الاسيد هو التوتال بعدني مهمل اللي جاي من المي، فبيطلع عندي الرقم هذا 5 times 10 to minus 12 molar OH minus ناتج from the ionization of water. معناها كمان عندي H plus in solution from water جاي من المي بنفس الرقم هذا. إذا H plus coming from water بيساوي 5 times 10 to minus 12 molar. هلا إذا بدي أحسب ال pH الحقيقي في المحلول لازم أجمع H plus from the acid plus H plus from the water. هل إذا بنضيف الرقم هذا 10 to minus 12 للرقم هذا 10 to minus بغير إشي، بغير بال pH؟ طبعا ما راح يغير. In a strong acid solution بمعنى آخر إنه ال H plus coming from water is negligible compared to what comes from the acid. Neglect it, ignore it, and calculate the pH from the acid from H plus coming from the acid only. فإن strong acid solutions ignore H plus from water unless the acid is very dilute. شو معنى very dilute؟ إذا كان تركيز الأسيد 10 to minus 6 or less، 10 to minus 6، 10 to minus 7، 10 to minus 8 molar and so on. إذا كان تركيز الأسيد قليل لا، بيكون الرقم هذا اللي جاي من المي أعلى، بصير قريب من اللي جاي من الأسيد. إذا كانوا الأرقام comparable قريبة من بعض لا يجوز إني أعمل ال H plus اللي جاي من المي، لازم أحسبه وأجمع الاثنين بعدين أحسب ال pH. وهاي المسألة أورجيكم كيف لما بيكون الأسيد very dilute. What is the pH of 1 times 10 to minus 8 molar HCl solution؟ إذا بدنا نمشي على الروتين اللي حكيناه قبل شوي. What is in solution HCl؟ What is HCl is a strong acid، معناه complete ionization 100% ionization. معناها ال H plus in solution coming from the acid لازم يساوي 1 times 10 to minus 8 molar. هيك من عامل strong acid. إذا بدنا نحسب ال pH بناء على الرقم هذا negative log 1 times 10 to minus 8 تطلع ال pH بتساوي 8. إذا كنا على 25 degrees Celsius وإحنا بنعرف من الحصة الماضية السابقة إنه pH 8 معناها basic solution above 7، فتصير الحكاية فيها إن يعني الحكي مش مزبوط، هذا فيشي شوية. فإيش معنى يعني water تكون نيوترال pH بتساوي 7 على 25 degrees Celsius نيوترال solution، بضيف عليه أسيد بصير بيسك ال pH له 8. الحكي هذا ما بصير، في إشي غلط. شو الإشي الغلط؟ إنه اعتمدنا بحساب ال pH على ال H plus اللي جاي من الأسيد وأهملنا H plus اللي جاي من المي. فالمسألة هاي من أجل حلها حتى ناخد الويك أسيد إكوليبري عشان نحلها. وراح تلاحظوا بس نحل المسألة هاي إنه ال H plus اللي جاي من المي راح يكون أعلى من اللي جاي من الأسيد، فما بصير نهمل الرقم الكبير ونحسب ال pH اعتمادا على الرقم الصغير. لازم نحسب ال H plus من المي ونضيفه على اللي جاي من الأسيد اللي هو 1 times 10 to minus، بعدين نحسب ال pH الحقيقية في المحلول. يؤجل حلها حتى ناخد الويك أسيد. فمعناه الحكي هذا زي ما حكينا ما بصير نيوترال سوليوشن نضيف عليه قطرة أسيد ويصير بيسك، هذا حكي مش معقول. should consider H plus from water اللي راح نأجله for a later class. بنكون هيك غطينا السترونج أسيد. نشوف السترونج بيسز كمان. السترونج بيسز بس شوية السترونج بيسز المسلسل تاعها أطول شوي من السترونج أسيد لأنه في أكثر من نوع من السترونج بيسز. السترونج بيسز you should know اللي لازم نعرفهم. أول جروب من السترونج بيسز الهيدروكسايدز في جروب 1 and جروب 2. الهيدروكسايدز في جروب 1 اللي هم ال NaOH، ال KOH، الليثيوم هيدروكسايد، السيزيوم هيدروكسايد وهكذا. لكن
بجروب 1 اللي السيزيوم والروبيديوم هذول اللي تحت عناصر مشعة. الليثيوم مش مستخدم كتير، مش دارج، فهم هالانيواتش والكيواتش أكثر مادتين مستخدمات as strong bases نحفظهم. نضيف عليهم الهيدروكسيد في جروب 2 الباريوم هيدروكسيد، الكالسيوم هيدروكسيد، المغنيسيوم هيدروكسيد، سترونشيوم هيدروكسيد. مرة تانية السترونشيوم عنصر مشع، الكالسيوم والمغنيسيوم هيدروكسيد السوليبيليتي تاعهم ضعيفة. هو جروب 2 ان جنرال السوليبيليتي للهيدروكسيد في جروب 2 ضعيف كتير، يعني ما بيدوب كتير منهم بالمحلول، يعني بيدوب شوية صغيرة بيتأين كومبليتلي، لكن الباقي بضل السوليد. السوليبل الوحيد فيهم هو الباريوم هيدروكسيد. فصار عندي هذول الثلاثة commonly used strong bases بهالمختبرات اللي بتأينوا completely. الجروب الثاني، المجموعة الثانية من السترونج أسيد الأوكسايدز اللي هم الميتال أوكسايدز. ميتال أوكسايد لما نحكي ميتال أوكسايد يعني في عندي A metal and a non-metal الأكسجين. metal and a non-metal دائما الريزلتس تبعهم ionic compound، معناه الميتال أوكسايدز هم ionic compound، معناه they will ionize completely. فمن الإكزامبلز على الميتال أوكسايدز صوديوم أوكسايد، مغنيسيوم أوكسايد، كالسيوم أوكسايد، كوبر أوكسايد. أي ميتال مع أكسجين بيعطيني ميتال أوكسايد. هذولا بيعطوني لما بنحطهم بالمية بيعطوني strong basic solution. ليش؟ لأنه زي ما حكينا هم ionic compounds بيتأينوا كليا complete ionization. فالام جي او in water راح يتأين ل Mg2 plus aqueous plus O2 minus كمان aqueous. ال O2 minus إذا بترجعوا للجدول اللي حطينا لكم إياه تاع ال strength relative strength of acids، ال O2 minus كان تحتي ال OH minus، وحكينا ال OH minus the strongest base that can exist in aqueous solution. معنى ال O2 minus cannot exist in aqueous solution and stronger base than OH minus. فاللي بصير انه ال O2 minus in solution فورا بيتفاعل مع المي و gets protonated زي ما حكينا، بيعطيني 2OH minus. اذا هلا صار عندي لكل 1 مول من ال MgO بضيفه على المحلول بحصل على 2 مول من ال OH minus. يعني المولاريتي للميتال اوكسايد بيعطيني ضعف الكونسنتريشن هذا من. اذا هذا بفيدني انه بستخدم الميتال اوكسايد اذا انا بحاجه اني احضر basic solution with high concentration of OH minus. بجوز ما اقدر اوصل للكونسنتريشن هذا بالصوديوم هيدروكسايد او البوتاسيوم هيدروكسايد او الباريوم هيدروكسايد، لانه بيوصل ساتوريشن ما قبل ما يوصل للتركيز اللي بدي اياه. فبلجأ للميتال اوكسايد بحصل على تركيز من ال OH minus ضعف التركيز اللي انا بديت فيه. فلو كان عندي محلول تركيزه 0.1 مولر MgO معناه المحلول هذا راح يكون فيه 0.2 مولر من ال OH minus. حتى احسب البي اتش له باخذ نيجاتيف لوج ال 0.2 تبعت ال OH وبعدين بحسب البي اتش منها. الجروب الثالث الهيدرايدز. الهيدرايدز اللي هي لما نفعل الميتال مع الهيدروجين. الهيدروجين بنعرف انه دائما هو او متعودين عليه بروتون H+، يعني لما بفقد الالكترون. لكن اذا بفعله مع ميتال اقوى منه مثل الصوديوم، المغنيسيوم، الصوديوم هيدرايد، المغنيسيوم هيدرايد، الكالسيوم هيدرايد، بصير الهيدروجين بصير هو النون ميتال وبياخذ الكترون من الميتال بصير H- اللي بنسميه هياته H- اللي بنسميه الهيدرايد، هيدرايد ايون. فالميتال هيدرايدز هذول كمان ايونيك كومباوند complete ionization in aqueous solution NaH بتأين ل Na plus plus H-. ال H- كان تحتيه ال O2-، يعني هو stronger base than O2-. إذا و stronger base than OH- إذا cannot exist in aqueous solution معناها لازم ياخذ بروتون من المي هياته H- in water بيعطي H2 plus OH- بياخذ O من المي بياخذ H مع شو بياخذ هذا H إلكترونين وبضل له H عليها ماينس، فبيعطيني H2 plus OH-. فال H- cannot exist in aqueous solution لأنه stronger base than OH، وزي ما انتم ملاحظين بتحول لل OH-. هذا مثل group 1 hydroxides. For every mole of the metal hydride راح نحصل على 1 mole of the hydroxide، يعني ما لهوش ميزة. الجروب الرابع والأخير النيترايدز. لما النيتروجين ال N عندها 5 valence electrons، إذا أخذت 3 electrons share
أخذ كسبت 3 إلكترونز من ميتالز بصير عندها N3 minus charges عليه هياتها اللي هو بنسميه النيترايد أيون. كمان مع الميتالز بتاخذ الإلكترونات من الميتال تعمل الصوديوم نيترايد Na3N أو المغنيسيوم نيترايد Mg3N2 كمان هذول ionic compounds complete ionization in solution. ال Mg3N بيعطيني 3Na plus N3 minus. ال Na3 minus stronger base than OH minus معناه cannot exist معناه لازم يتفاعل مع المي بهالمعادلة هاي وبياخذ منها بياخذ الهيدروجينز بشكل الأمونيا وبترك لي OH minus. ف له ميزة هذا كمان حتى يتميز حتى عن الأوكسايدز for every mole oxide حصلنا على 2 moles من الهيدروكسيد. هنا لو 1 مول من النيترايد راح نحصل على 3 moles من الأوكسايد. يعني لو بلشنا ب 0.1 مولر Na3N صوديوم نيترايد راح ننتهي بمحلول تركيز ال OH- فيه 0.3 مولر. إذا كان 0.1 مولر نيترايد بننتهي ب 0.3 مولر من الهيد. إذا هذا كمان بيساعدني أحصل على highly basic solutions. basic solution تركيز ال OH- فيه عالي كتير أكثر من اللي بيعطيني إياه الصوديوم هيدروكسيد أو الميتال أوكسايدز حتى. example بس هذا على النيترايدز. ما ينطبق على النيترايد ينطبق على الهيدرايد وعلى الأوكسايد. بتحلوهم لحالكم هذلك بتشوفوا مسائل من الكتاب. فإذا كان عندي calculate the pH of 0.1 molar magnesium nitride. مرة ثانية what is in solution nitride. النيترايد شو هي؟ ionic compound complete ionization لازم تعطيني basic solution. فبعمل ionization for the nitride اللي هو 3Mg2 plus 2N3 هلا بلشنا ب 0.1 مولر من ال Mg3N2 لازم يعطيني 2 moles من ال N3 يعني ال 0.1 مولر انتهى ب 0.2 مولر من ال N3 نيترايد ايون. هلا النيترايد ايون هذا راح يتفاعل مع الميه يعطيني 3OH-. بلشنا بالنيترايد ب 0.2 مولر. total concentration of nitride in solution بيساوي 0.2 مولر. 0.2 مولر هاي لما بتتفاعل مع المي بدها تعطيني كل 1 مول من هذا بيعطي 3 بدها تعطي 3 أضعافها. إذا بننتهي ب 0.6 مولر OH-. إذا بحسب ال pOH نيجاتيف لوج ال 0.6 تطلع 0.22 منها بحسب ال pH 14-. ال pOH بيطلع 13. لاحظوا 13.74 قريبة على 14 يعني highly basic solution. ال H+ تقريبا معدوم بهالمحلول هذا. Calculate the pH of 1.8 × -2 molar BaOH by 2 solution. Again, what is in solution? Barium hydroxide. Barium hydroxide is a strong base معناها complete ionization 100%. بلشنا مرة ثانية الانيشال بلشنا ب 1.8 × -2 molar من الهيدروكسيد. 0 before ionization 0 من ال OH before ionization except what comes from water. مثل مسألة مثل ال H+ في كمان OH- جاي من المي. لكن راح نشوف لاحقا انه ال OH- من المي كمان ignored بحالة السترونج هيدروكسيد او السترونج بيسز او الويك بيسز بشروط معينة. هلا how much will ionize؟ كون strong base 100% ionization كل الكونسنتريشن هذا لازم يتأين يعطيني مثله من الباريوم لكن راح يعطيني ضعفه من ال OH لأنه في 2 OH-. إذا صار what is present in solution now final concentration BaOH by 2 بيختفي 1.8 × -2 باريوم وضعف الرقم هذا من ال OH. إذا ال pOH equal negative log الرقم هذا 2 times 1.8 times 10 to minus 2 اللي هو 0.036 بيطلع معنا 1.4. إذا ال pH بتساوي 14 minus 1.4 بتطلع 12.6. Ignore OH minus from water زي ما حكينا ما ينطبق على ال H plus from water ينطبق على OH minus from unless the base is very diluted كمان نفس الشروط طبعا بتنطبق. And this will do it for strong acid and strong base.